مرحبا بكم على آرت للفنيات. تنسونا بالاشتراك والإعجاب والتعليق وتفعيل الجرس كي يصلكم منا كل جديد. بسم الله وتوكلنا على الله. أصدقاء الآرت المبدعين، لعمل علبة حلويات أو مملحات غتشوفوا قدامي وعلى طاولة كل أنواع الخشب المنقوش باللايزر. قدامنا دائما غنحتاجوا اللصق ديال الخشب لاكول دو بوا، وغنحتاجوا الفلومبو اللصق القوي، وغنحتاجوا اللماعين يا إما ذهبي أو فضي على حسب الاختيار. هناك نماذج كثيرة ومقاسات متنوعة على حسب الطلب. وغنحتاجوا الأرضية اللي دائما غنحتاجوها من الكونتر بلاكي. تاوش كذلك غنحتاجوا لهاد الأرضية الملونة الورق اللاصق، وكذلك طبعا ومسدس الشمع ضروري يكون معنا. كذلك الأغراض المهمة اللي هي القباضات أو لي بوانيي، والأرضيات اللي غادي تكون تحت العلبة ديال الحلويات. كل هذا لازم يكون معاكم، وما نساوش الكرافوز. وهذا الشيء كله باش نستعدوا العمل هو فني والصناعة دائما تابعة للتقليدية والأصلية. كما كتلاحظوا قدامنا غنحتاج أخذ مقاسات من الخشب المنقوش تابع لنفس المقاس ديال الأرضية. والأرضيات هناك أنواع، كاين اللي كيعتمد على 18 سنتيمتر كاري، كاينه 16 سنتيمتر كاري، كاينه 14 سنتيمتر كاري. فهذا كيبقى دائما اختيار لكم، ولكن الفكرة قدام عينيكم وقدامكم بالتفاصيل، ولكم أنتم أن تستفيدوا منه في التطبيق. وما تنسوناش باللايك والاعجاب والاشتراك، وما تنساوش بالبارطاجي للفائدة حتى تعم. هذا اقل شيء ممكن تنفعونا به كعملية شكر او كتعبير عن الشكر. ولنتوكل على الله ونقول بسم الله.